الدراري، السلام عليكم. اسمحوا لي تعطلت عليكم شويه. Donc بالنسبة لواحد الاغلبية منكم، واحد بان لي شي خمسة ولا شي ستة جاوبوا على ال cahier des charges. Donc مزيان، يعني كاين استثناء الوحيد اللي كاين اللي كيدير l'étape هي خاويه. Normalement كل étape اولا كل transition كنحطو فيها واحد l'équation، وكل étape كنحطو فيها شي حاجه، moteur، vérin، شي، ما نخليهاش خاويه. غنشوفو ال cahier des charges ديال ال cahier des charges هو هذا. Donc كنت طلبت منكم ديروا démarrage direct، يعني ال grafcet ديال ال démarrage direct. يعني دابا كنحاول ندير معكم الطريقة باش غتجاوبوا نهار الامتحان ديال fin de formation. كنديروا الطابلو بحال هكا، الطابلو كنسميه ال tableau des entrées sorties، يعني كنقرا cahier des charges ونشوف شنو هما les entrées اللي عندي وشنو هما les sorties. بالنسبة لهاد cahier des charges ديال ال démarrage direct، شفنا عندنا جوج ديال les boutons poussoirs. ال bouton poussoir الاول سميناه ال M، هذا كيدير marche، وكاين واحد ال bouton arrêt سميناه A، يعني هو اللي كيدير l'arrêt ديال الموتور. و les sorties، عندي sortie وحده، يعني ديال الموتور، ديال ال contacteur ديال اللي غيخدم ليا ال moteur، ال symbole ديالو KM، يعني كنحط entrée بهذه الطريقه، اذا كان bouton، كان commutateur، كان interrupteur، كان capteur، كان شي حاجة اخرى، المهم كنسميها، وال symbole، الرمز اللي كاين في ال cahier des charges نحاول نحطو هنايا. كان M نحط ال M، كان A نحط ال A. Les sorties تا هما، كان موتور نحط الموتور، كان vérin نحط ال vérin، كان بومب نحط بومب، يعني على حسب ال cahier des charges. وال symbole هنا احترموا مزيان les symboles، كان KM حط KM، كان KM 2 حط KM 2. Donc ومن هنايا كنحاول نصوب يعني هاد ال grafcet بطريقة سهله. عندي هنايا l'étape initiale، كنحاول نحط واحد الرقم مناسب. ملي كنورك، une fois تكون هذه active وكنورك على ال bouton poussoir M اللي قلنا ديال ال marche، M كنعتبرو بحال شي bouton poussoir، une fois نورك عليه غيدوزني، يعني غي désactiver، غيسكت لي هاد l'étape وغيخدم لي هاد l'étape. وهاد l'étape شنو فيها؟ فيها ال contacteur ديال ال démarrage KM، يعني كنحاول نحطو هاد l'action، قلنا كتسمى هادي اكسيون، ضروري نحط الاكسيون. مورا هو الموتور خدام، غادي نورك على ال A، ال bouton poussoir A اللي كيدير ليا l'arrêt، كيسكت ليا الموتور، يعني غيوقف ليا هاد l'étape، بالتالي غادي يوقف الموتور وغادي يرجع ليا على حسب هاد la flèche l'étape initiale، وغيتسنى عاوتاني نورك على ال marche. هذا بالنسبة ل cahier des charges الاول. Cahier des charges الثاني بنفس الطريقه. Cahier des charges الثاني طلبت منكم démarrage direct deux sens. كنحط la table على حسب cahier des charges اللي عطيتهم. عندي des entrées هما bouton poussoir marche سميناه S 1، bouton poussoir ديال l'arrêt سميناه S 2، ال fin de course الاول سميناه FC 1، ال fin de course الثاني سميناه ال FC 2. و les sorties اللي عندي deux sorties، عندي موتور واحد ولكن جوج ديال les sorties، جوج ديال les contacteurs. ال contacteur كيتحكم ليا في ال sens الاول و contacteur كيتحكم ليا في ال sens الثاني. Donc غندير moteur moteur، moteur الاول يعني غنسميه KM 1، نفس الموتور في ال sens الثاني غنسميه KM 2. Donc كنحترم هاد les symboles مزيان وكنصوب cahier des charges. هنا قلنا démarrage deux sens. Démarrage deux sens يعني غي démarrer soit في ال sens الاول soit في le sens الثاني. هنا غنستعمل كتسمى la convergence en U، fonction en U، ونحترم مزيان القواعد. Fonction en U هي خط واحد، خط واحد، وموراه كيجيو جوج ديال les transitions، لان الا حطينا transition هنايا خصني ندير جوج خطوطه وغندير les étapes. Donc كنحترم القواعد، étape مورا transition، étape مورا transition. Donc الا وركنا ال S 1 غيخدم ليا l'étape 1. L'étape 1 فيها ال contacteur ديال الموتور الاول ديال ال sens الاول. ولا بغينا نسكتو هذا الموتور كنحقق ال FC 1، يعني une fois يوصل ال moteur ال fin de course الاول غادي désactiver ليا هاد l'étape اللي فيها ال contacteur الاول وغيطلع يمشي يرجع l'étape initiale. بغيت نعاود نفس ال sens، نفس الطريقه، يعني غندير ال S 1 غيخدم ليا ال KM 1، une fois يوصل ال FC 1 غيرجع ليا l'étape initiale. بغيت دابا نرجع نمشي لل sens الثاني، غادي نورك على S 2. S 2 غي activer l'étape 2 اللي فيها ال contacteur ديال ال sens الثاني KM 2 حتى يوصل ليا ل FC 2 وغيحبس ليا هذا الموتور وغيرجع عاوتاني l'étape initiale. ورك على S 1 و S 2 حتى حاجة ما تخدم. Donc هذا هو ال grafcet، يعني fonction U، كنخدمو في ال sens الاول اولا في ال sens الثاني. Donc نتمنى يكون هادشي واضح.